كثير من الإخوة أرسلوا لنا في موضوع منع الأضحية في المغرب، والحقيقة أنا ما أردت أن أتكلم في الأمر إلا بعد أن أطلع على البيان الذي ذكره المتحدث الإعلامي الرسمي لدولة المغرب. وقد تبين لي أن الأمر ليس فيه مخالفة شرعية كما ادعى البعض، وأنتم تعلمون أن خوارج العصر إخوان البنا من السرورية ومن غيرهم اللي هم بيترصدوا أصلا لأولياء الأمور، ونيتهم نية سيئة في كل ما يصدر عن ولي الأمر، لأن هم في الأصل بيكفروهم ويرون حكام المسلمين طواغيت وفراعنة وأعداء الله عز وجل، وإن هم يعني السبب في بلاء الأمة الإسلامية وغير ذلك، كما صوروا الناس على مدار قرن كامل. يعني الأمر لا يعدو أن ولي الأمر في المغرب الله يحفظه على الطاعة كأنه يقول للمسلمين: أنا سأضحي عنكم في عيد الأضحى القادم، فلا ترهقوا أنفسكم لظروف خاصة بالبلد. فأنتم عارفين الأضحية سنة، على الرأي الراجح أنها سنة. ففي أزمة في المغرب تتعلق بالإنتاج الحيواني واللحوم، والرجل يرى حلها بهذه الطريقة، والرسول صلى الله عليه وسلم ضحى عن أمته وضحى عن المسلمين بذبح كبشين أملحين، وهذا ما سيفعله ولي الأمر، فما الغرابة في ذلك؟ يعني وإن كان الأمر طبعا فيه مصلحة للعباد من جهة مراعاة هذه القضية اللي شافها ملك المغرب ربنا يحفظه على الطاعة، فلا يعد الأمر أكثر من هذا. فلا عليكم من ترصد الخوارج، هم في الأصل أصلا بيترصدوا أي شيء يصدر عن ولي الأمر يطعنوا فيه، وليس الغرض ان هم يحرصوا على الشرع او على الدين. فمعروف عن الاتجاه الاخواني الخارجي الداحسي المعاصر ان هذا الامر لو صدر عن واحد مثلا زي بن كيران او مجموعته، في حال ما هم وصلوا الى الحكم في المغرب هيبقى شرع ودين، لكن لو صدر عن ولي امر المغرب هيبقى مخالف للشرع، وهيتغنى بذلك مصطفى العدوي والجماعة اللي هم أتباعه من السرورية اللي هم المارقة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يحفظ شعب المغرب. وأنا أردت بس أبين هذا، لما سمعت البيان رأيت أن المسألة على توقعي من السرورية ومن الإخوان الدواحس أنهم هيسعوا بكل وقيعة في أولياء الأمور وحكام المسلمين وفي جيوشهم وفي يعني اتجاههم للحفاظ على البلاد وأمن البلاد. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعني يجعل إخواننا أصحاب المنهج على بينة من الأمر، وأن يقفوا مع بلادهم وأولياء أمورهم في المعروف. هذا، ونسأل الله عز وجل لنا ولكم السداد والتوفيق، وأن يعيننا على صيام رمضان وقيامه، اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.